السلام عليكم. اقول لك شنو اليوم 10 بالشهر وما خابرتني؟ شنو فلوس المولد جمعتين؟ لا والله استاذي، ولا واحد انطاني فلس. اذا هذا الشهر الكهرباء ولا رمشه رمشه، من وين يدفع لي بعد؟ يعني جماعة السيطرة ما طفوها يوم 1 بالشهر. نال حكي. لا والله استاذي ما طفوها، لو مطفينها كان ما يبسط علينا هيك، كان كم جابوا الفلوس يركضون، بس ما طفوها هذا الشهر. من شو القضية؟ دي خابرهم اثنين من عندهم، شو السالفة؟ هذه سهلة وماكو ابسط من عندها. هسه اني اخابر عماد ابو السيطرة واخليه يحمسهم ظهريه، والجماعة يجونك يتراكضون يدفعون الفلوس. اي والله استاذي، قول له خليه يقطع الوطنية الظهر على مود ينحمسون حمس، وقول له خليه يقطع الوطنية مرة الثانية بالليل، ومن هاي من تنقطع احنا نشغل مولد، هم يجون يتراكضون يدفعون الفلوس. دي يلا استاذ خابره يا معود، انا حسبالي مخابره، اقول شو القضية ما طفت. الو عماد، الله يساعدك. اهلا جبار، اهلا، شلونك؟ شلون يا معود؟ اذا هذا الشهر جرمتوا بينا انتم، الوطنية مشتغله 24 ساعة رمشه ما ترمش، شو القضية؟ كذي الناس شلون تدفع لنا فلوس هيك؟ الله يخليك، احنا مو متفقين نطفيها بداية الشهر يا عماد. ياني تعمدت هذا الشهر ما طفيته، تدري ليش؟ حتى تعرفون اللي يتعاند ويا بالسيطره شلون يتبهذل. منو متعاند وياك؟ اشو ذاك الشهر اللي احنا جمعنا لك على 100 ودزينا لك اياهن، بعد منو متعاند وياك؟ لا والله ذاك الشهر واحد من جماعتك ما قبل يدفع، يقول لي شنو انطيكم 100 ما شنو، هي الكهرباء دي تطفى بحدها، والمشكلة ما اقدر اخليها مشتغله بس هو عندي، لان كلكم على قاطع واحد في السيطرة. المهم حاول تجمع المبلغ كلهم وتصفون اموركم حتى انا اطفي لكم اياها في يومين 3 على ما يدفعون الناس. هاي هي، اني هسه افتر عليهم واجمع لك اياهن، بس انا اجيب لك اياهن لو انت تجي تاخذهن. لا انت جيب لي اياهن، اني صايم ما اقدر اطلع، هسه الدنيا حارة. اها صيام مقبول ان شاء الله، بس خليني اقول لك شغله، من تخلص اليومين ويجمعون الفلوس وراها ارجع شغلها عافية، مو تخسرنا غاز يا معود. لا اطمئن، ما خليك تخسر غاز، لان الوطنية هالايام ما عليها load وعندنا زايدة علينا اصلا، ما ترمش رمشه، بس يعني طفيها على مود تمشون اموركم وانتم خطيه. من تكملون وتجمعون الفلوس دق علي تليفون واني خليها بعد ما ترمش.